السلام عليكم، وحشاني يا جماعة. النهاردة هنعمل مع بعض الكحك. كل عام وانتم بخير. النهاردة هنعمل الكحك بطريقة سهلة وبسيطة. عايزة اقول لكم ان اسهل حاجة هو الكحك. هنعمل كحك ناعم مش بيدوب في البق، لا ده بيدوب قبل ما يوصل للبق حقيقي. تبارك الله. هنعمله بطريقة حلوة. هوريكم الخامات اللي هشتغل عليها عشان الناس اللي موجودة معايا هنا بتسألني كتير منهم في العيد اللي فات. فضلوا يسألوني ايه نوع الدقيق، ايه نوع الزبدة، ايه نوع البلح. هظهر لكم كل النوع اللي هستخدمه. عايزه اقول كمان ان مكوناته بسيطه وسهل جدا. الكحك بتاعنا بصوا عامل ازاي. حبيت اقطعه بالسكينه عشان اوريكم ان هو ولا الكيك حقيقي. زبده ناعم قوي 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 وخفيف جدا. ريحه الكحك كانت في البيت تبارك الله خير وخفيف. عملناه بطريقة بسيطة جدا جدا جدا، ما خدش وقت وبدون اختمار. وكمان المكونات هنقولها مع بعض والمقادير هديها لكم بالجرام وبالكوباية عشان الناس اللي بتحب تستخدم الطريقتين. هنستخدم النوع ده من الزبدة. النوع ده موجود دلوقتي في كاسكو وعاملين عليه تخفيض كمان. انا سيحت جزء كده وده بعد ما برد. وده البلح ده جايباه من بلدي، موجود في اغلب كل سوبر ماركت عربي. والسمسم زي ما انتم شايفين دي نوعية السمسم اللي انا استخدمتها والدقيق. حمصت شوية سمسم خليت لونهم فاتح بالشكل اللي انتوا شايفينه. هستخدم الدقيق وهنزل عليه بمعلقتين حلوين كبار كده من السمسم وذرة من الملح. ما تقلقوش هديكوا كل المقادير بالظبط وتطلع زي ما عملتها. الحليب عندي دافي، نزلت بالحليب على الخميرة على السكر وهقلبهم مع بعض. تابعوا معايا الخطوات دي بالظبط هيطلع معاكي كحك ما حصلش، هتدعيلي اجمل من بتاع بره بمراحل. هنا بقى بعد ما خلطت قلبت السمسم مع الدقيق نزلت عليه هنا بكوبايه واحده بس من الزبده. جزء من الزبدة اللي هنستخدمها عشان ما نتوهش من بعض. وهفضل اعمل فيهم كده يعني افركهم بايدي لحد ما يبقوا زي الرمل بتاع الشاطئ زي ما بيروح كده نصيف. انتوا عارفين كلكم شطار يعني وتبارك الله بتروحوا. فهنفضل نعمل فيهم كده بصوابع ايدينا نخليها تشرب الزبدة لحد ما تبقى عاملة زي الرمل بالظبط. الخطوة الجاية بقى هروح نازلة بالخميرة اللي دوبتها. مش هحط الزبدة دلوقتي، هلم الخميرة. خطوات مهمة قوي عشان تظبط معاك الكحك وسهلة وبسيطة مفيش فيها شغل. هلم العجين مع الخميرة. بعد ما عجنت الخميرة مع العجينة واتأكدت ان كلها غلفتها بيها، هنزل بقى بباقي الزبدة اللي هشتغل عليها بالتدريج شوية بشوية عشان اتحكم في قوام انا محتاجاه بالظبط. وهبتدي بايديا كأني بعصر طماطم بطريقة الناس بتوع زمان فاكرين طبعا. وهبتدي بقى ألم كده بإيدي وابتدي بقى أعمل إيه اللي هو الطريقة بتاعت جدتي وجدتك. هفضل أبس كده بعد ما ألم بإيدي وكأني بدأ كل ده إيدي بتدعك الدقيق مع الزبدة. عايزة أقول لكم الحقيقة أنا كنت يعني مبسوطة قوي قوي. وبعدين قفلت الكاميرا وخدت العجينة وفضلت قعدت بقى على الأرض كده بطريقة زمان. وقلت والله اللي أعمل زي ما كانوا بيعملوا زمان وأفضل أعجن كده يعني عشان أنا عايزة بقى انجوي. ما علينا عشان انا تهت دلوقتي. خدت العجينه زي ما انتوا شفتوها طريه ومش مشققه خالص بالشكل اللي انتوا شفتوها في اللقطه اللي فاتت. وهوزع بقى الاحجام اللي انا عايزاها. عايزه اقول لكم المناقيش دي عندي من العصور الوسطى يعني قديمه قوي قوي من وقت ما جيت هنا بقى يجي 20 سنه واكتر حقيقي. فكويس ان هي لسه فيها روح. انقشوا بقى النقشات اللي تحبوها. انا مش متخصصة نقش بس انا بحب الكحك المنقوش لذلك فانا عملته. فلو كان عندي مناقيش غير كده كنت ابدعت علشان تبقوا عارفين عشان انا بحب انقش الكحك قوي يعني لو ما اتنقش ما احسش ان انا كلت كحك. وقلت لولادي يلعبوا شوية كمان. هنا بعد ما حكيت صاج كده بالنقش بتاعي ورحت واخده الصاج التاني ده او الصينيه التانية وعملت اللي هو عين الجمل. احجام بتاعتك زي ما انت عايزه شكلتها ورحت ما فردتهاش سبتها جوه الصينيه كوره ونزلت عليها بواحده اللي هو الجوز ده وضغطي عليها تتسد خلاص كده ده شكلها. في الوقت ده الفرن عادي انا مشغلاه عشان تبقوا عارفين. هاخد العجوه او البلح بتاعي وهكوره على حجم اللي انا هشتغل عليه في مقاس الكحكه. وهجيب جزء من العجين وهفرده وهنزل عليه زي ما شفتوا بالظبط اللي هو البلح. وبعدين هقفل عليها واروح نقشاها بقى او اعمليها بالسكينة او بالشوكة او بمشبك اي حاجة. وادخلها الفرن على درجة حرارة 180 بتقعد حوالي 20 دقيقة بالظبط.
وعلى فكرة الجو كان عندنا برد، والعجينة زي ما انتوا شفتوا كده في النهاية ابتدت تنشف مع اني مغطياها. هنا دي ريحة الكحك جبتها من بلدي، الحقيقة انا ما حبيتهاش. اللي عايز يجيبها يجيبها. هنزل شوية هنا من اللوز المطحون واي نوع من المكسرات اللي انتوا بتحبوها، مع شوية من هي ريحة الكحك اللي بيحكوا عليها دي. وهعمل بس خطين كده بالمنقاش او بالسكينة واتيفر، بس عشان لما تيجي احط عليها السكر. عايزة اقول لو اول مرة بتزوروا القناة وعجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك وتحطوا لايك وتتابعوني على قناتي التانية وصفحتي على الفيس، هسيب اللينك بتاعهم جوه صندوق الوصف. نسيت اقول لكم كده في بداية الفيديو، اعملوا لايك لو عجبكم الفيديو. دخل الفرن زي ما قلت لكم بالشكل اللي انتوا شفتوه. بصوا شكله في النهاية عامل ازاي. حقيقي تبارك الله اداني كميات. كان في واحدة تانية بس كانت على الارض لانها كانت سخنة. وهبتدي بقى احط سكر، ما حطيتش على كله، انا حطيت بس على الجزء اللي صورته معاكم عشان عبيته بعد كده في علب وحفظته، لاني لسه ان شاء الله ربنا يعني يكرمني واقدر انزل لكم باقي وصفات الكحك او اللي هو الكوكيز والبيتي فور والحركات بتاعه العيد دي. ادعوا لي ان شاء الله يعني اكملها معاكم. اي وصفه من وصفات الكحك اكتبوها، ادخلوا على قناتي هتلاقوها على فكره. الا بصوا بقى شكلها عامل ازاي. مش عارفة اقول ايه ده، ايه ده. ده يعني البيتي فور يروح يقعد على جنبي ده، ولا ليه لازمة جنب الكحك ده. الكحك ده كنت عايزة اغنيله. خفيف قوي قوي، ريحة السمسم محمص فيه حلوة قوي، الزبدة حلوة جدا. استفيدوا من تخفيضات كاسكو دلوقتي وهاتوا زبدة واحفظوها واعملوا كحك كتير وشيلوه عشان بيقعد عايزة اقول لكم انه هيقعد معاكم حوالي 6 شهور زي ما هو فريش لو استخدمتي نفس الطريقة دي. كحكاية خفيفة متماسكة، تمسكيها في ايدك جميلة. مش ناشفة ومش دراي، لا ناعمة قوي قوي، عاملة زي كريمة تشيز بالظبط. حقيقي ناعمة جدا. بصوا حاولت يعني اوصاها كده اقطعها بالسكينة عشان اوريكم قد ايه هي جميلة كما لو انها كيك. عشان ما امسكهاش كده وابوظها بايدي قلت افضل حاجة السكينة عشان اوصل لكم الجمال اللي فيها. حقيقي تبارك الله حلوة قوي قوي قوي. ان شاء الله هنزل لكم تاني وصفات لكحك تاني وباقي الحاجات بتاعه العيد. بصوا شكله في النهايه عامل ازاي. حقيقي كنت محتاره انزل انهي يعني تصوير في الاول، حاسه اني يعني مش مدياله حقه في الكلام. حقيقي بصوا النعم ازاي. بصوا اول ما تضغطي عليها في ايدك كانك بتضغطي على كريمه تشيز او زبده، مش فاهمه يعني. ناعم قوي قوي قوي. حقيقي انا مبسوطه بيه. عايزه اقول يعملوه. هسيب لكم المقادير جوه صندوق الوصف، تابعوا الخطوات زي ما عملتها. نزلت بقى الزبده في الاخر خالص عشان لما اي نوع او لو حطيتي ميه او حطيتي حليب جوه الكحك بيعمل عرق، فلذلك نزلت بجزء من الاول من الزبده في اول العجن لحد ما خليته زي الرمل. وبعد كده نزلت بالخميره، وبعدين نزلت باللفت اوفر بالزبده بالتدريجي لحد ما عملت العجينه. انك تمسكيها تفرديها بايدك ما تبقاش مشققه، يعني تلاقيها كلها زي بعضها. انجوي يا جماعه، كان معكم حبيبي.